السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين في احسن الاحوال. مرحبا بكم في جوهرة الغرب تلمسان. عملت معكم اليوم تحويسه في ماكسي بازار. هذا c'est le deuxième vlog خاطر كان طويل بزاف، donc عملت une deuxième vidéo. ان شاء الله تعجبكم. ما تنساونيش ب les likes تاعكم و les commentaires. كما راكم تشوفوا ماكسي بازار فيه كل شيء، les shops. شوفوا les shops comme ils sont beaux. كاين فيه اواني عصرية، cristal à tout prix، mini prix، maxi choix. هاد الماكسي بازار ماجي en face الجامع علي في ال rond-point تاع la piscine في تلمسان en Algérie bien sûr. شوفوا les shops comme ils sont beaux, ils sont très tendance et très jolis. واللي ما شرا يتنزه، راكم تحوسوا معايا قاعدين، مرحبا بكم. كاين بزاف منكم يحبوا الفخار و les services. هاد ال magasin vraiment top، فيه كامل la tendance تاع المواعن وكل ما هو دارج في اسواق الديكور وتاويل البيت. شوفوا les cafetières comme sont belles. فيه الصوالح اللي يبردوا على القلب، صحون، اطباق تقليدية، décor، les carafes، décor تاع les cuisines. راني عارفه بزاف منكم يحبوا هذا النوع من الفيديوهات، ما كاين غير التحواس والتبجبيج يا البنات. حاولت نعمل لكم دوره شاملة وخفيفة، كاين اللي تحب تشري وكاين اللي ما تخرجش تحوس معايا وهي قاعدة تتفرج. Les plats تاع ال four vraiment top، يحمقوا، كاينه à tout prix. هي بصح راه الغلا الله المستعان، لكن تاو البيت مليح، بشوية بشوية تعمر المراة دارها. Petit à petit l'oiseau fait son nid. كاين هادو les plateaux تاع ال four à tout prix وكامل les dimensions et toujours. هاد الفيديوهات تحفيزيه باش انتي تاني تنوضي وتغيري من ديكور بيتك، تشوف la tendance واسم كاين واسم راه دارج في المحلات. Les ustensiles de cuisine تاني qui sont top عندهم، شابين بزاف. Les moules en silicone، les spatules، les marises، صوالح ال gâteau vraiment bien. Les plateaux تانيك بريستيج اللي نحطو فيهم les gâteaux، هادو يجيو فيهم التمر ولا دوك les mignardises، يجيو همين وشابين. البرارد تاني كاين tout un rayon هما و les carafes و les thermos، tout est magnifique. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هاد les thermos haute qualité. C'est des thermos premium، الاجود اللي كاين في الاسواق. ما يجيبوش n'importe quoi، يجيبو toujours الحاجة المليحه والحاجة اللوكس. كي تشري الحاجة ما تندمش عليها في ماكسي بازار. هادو البارج اللي يسخنوا فيهم الماء en inox، très luxueux. والبرارد يا لالا والبراد. J'ai essayé نعمل لكم حتى les prix اللي تحب تمشي تشري. وهادو les carafes en verre transparent, c'est très beau. براد وهو transparent، هادو راهم très tendance، راهم عندهم. شوفوا عاود هذا الموديل، هادو moderne très chic. انا j'adore le genre de vidéo. J'ai essayé نصور لكم à peu près tout هكذا باش اللي تحب تشري تمشي directement et elle demande. بصحة اللي شرا وبصحة اللي تنزه معانا، واللي ما شرا يتنزه. تاني كاين les cuillères, les fourchettes, les couverts de table. هادو المنظمات تاني كيعجبوني بزاف، هادو اللي يعملوا فيهم المنظمات تاع les salles de bain, les plateaux prestige, les plateaux miroirs, plateaux pour mettre des salés, des gâteaux للضياف. نوريو لكم حتى كيفاش des modèles تاع les tables. Le cristal عندهم très chic. الحاجة المليحة toujours chère. Les verres à pied très beaux. والفيديو راه يعبر على ce que je dis، كلشي راه موضح في الفيديو. شو كي شابين هذوك les verres magnifiques. La couleur blanche reste toujours classe في الحطه تاع المواعن وتاويل البيت. كاين même les cocottes، les cocottes minute عندهم شابين. هادو ال porte-épices تانيك moderne mais classe. حنا كامل نحبو نبدلو في رمضان، en général في رمضان نشريو جديد، donc باش تشري خصك تلايم و بشوية بشوية وتعمر تعمر وتتمر. J'ai essayé نوري لكم à peu près كامل ce qu'il y a. شوفوا ال magasin قداش كبير، هنا كنت بوحدي ندور. Les casseroles, les casseroles en inox, les poêles, il y a tout, même les lustres. وكاين rayon فيه الزرابي، voilà تاع الباستا، البيتزا، الاطباق التقليدية. هادو يجيو ملاح رمضان. هادو الفراءات فين نحطو، فاش نحطو الحوت اللي كيجي غاية فيه soupe de poisson. هادو تاع التمر حلوة مليانة، يجيو ملاح في رمضان. هادو يدخلوا في ال four. هادو تاع رمضان. هادو les petites assiettes sont très mignonnes، شابين ما شاء الله. و les services لعشاق القهوة و les services. انا j'adore les services والحطه ديالهم، يجو همين و classe. Tout est magnifique. C'est très beau. J'ai essayé un peu نوريلكم un peu de tout. هذوك les plateaux تاع les étages تاني كراهم très tendance. عندهم tout ce qui est moderne و la tendance اللي راها تدور. طويجنات، les plateaux. كلشي شباب. هذا ال service ال rose راه يبان لي la tendance هذا العام هذا. شوفوا ديك la cafetière en rose تاني elle est très belle. كلشي شباب. وكاين جهة تاع البلاستيك يبيعوا كامل الاواني البلاستيكية و les trucs pour enfants. شوفوا كما راكم تشوفوا معايا tout ce qui est en plastique، المنظمات، الخزينات، y a tout. كاين حتى دوك les bidons الكبار، les pots هادو تاع ال pique-nique، les poubelles. و la toile cirée عندهم top top. هادي anti-tache. عجبني بزاف هاد ال rayon تاع البلاستيك. شوفوا هاد le lit كي شباب. الكويسة تاني تاع الدراري الصغار 80 دينار. كاين فيهم plusieurs modèles et plusieurs couleurs. Les boîtes لعشاق المنظمات. شو هاد les boîtes خرجوا جدود. هاد les boîtes 23000. هادو les pots تانيك. هاد المعلقات شابين en bois. هادو يجيو غاية في les pots تاع les épices. Les petites cuillères, y a tout, y a tout. Alors الا عجبتكم la vidéo ما تنساونيش ب les likes تاعكم، والا كنتوا اول مرة تدخلوا القناة اشتركوا فيها وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. شكرا لكم على المتابعة. شوفوا هاد les verres pour fillettes magnifiques. هادو les boîtes تانيك تاع اللمجه pour le goûter. كاين تاع 18000 و تاع 20000 و 25000. هادو شابين يعبيوهم الوليدات الصغار يبقى ال goûter محضي. انا j'adore les boîtes. هادو المنظمات تانيك تاع les chaussures. هادو اللي يحطوا فوقهم les chaussures والاخرين اللي يتحوا راهم معروفين. هاد porte-chaussures، les trucs en plastique، les ustensiles. ايوا بهذا نقول لكم اللي ما شرا يتنزه. ميرسي اللي قعدتوا معايا حتى la fin de la vidéo، وما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا. À bientôt. À la prochaine. Bye.